هذه القصيدة ردا على مهاترات طلال السعيد، والتي تطرق فيها إلى سب المستشار الشيخ محمد بن ضيف الله بن شرار. وطلال يعتقد أنه يستطيع أن يخدع الشعراء، ولكن هو أغبى من ذلك. الشعر لغز ونفهمه بالإشارة، نكتب على قافه ونبدع معانيه، ونردع بهاللي خارج عن مساره، اللي يطيع أرين من الناس تغويه، والوقت ليله يختلف عن نهاره، والحر مال الحمرة قدر تنفيه، ودام السعيد من الردى شب ناره، والناس تنظر له وكل يهبيه، ما باقي الا ادفع عليها البشارة، واقرب الميسم من النار وارتيه، واليا غدا الميسم قوي شقاره، اوسط الميسم من الراس وتويه، كان الزبيري منسل حرارة، ومن الحرارة كاثرات طواريه، حنا نحده لين يرجع لداره، ونعطى على خده ونخلف هقاويه، اللي مع العالم يزيد احتقاره، ضلع المراجل يتعبه ما يعديه، ليتك سويت ولا قدحت الشرارة، يا الخايب اللي ما عرفنا مجانيه، حنا سهوم الموت في كل غارة، وانت الجبان اللي وسيعه مخابيه، والمستشار بهيبته وبوقاره، العز في ميقافه وفي مساعيه، معلم يسوق ركب الحضارة، والشعب كله واثق في مباديه، ساهم بتطوير البلد وازدهاره، وهان السروق وسلم الحق راعيه، وكف الرشاوي عن سلاب المغارة، ما عاد تلقى ناقص ايمان ترشيه، ورذلك ثم ارخى عليك الستارة، في هرجك اللي بالامارات تلقيه، يومك تكلم عن وزير الوزارة، ومجد الكويت من التواريخ تلغيه، خنت الكويت وتدعي بالغيارة، وسبيتها في هرجنا الناس توحيه، سافل ولالك يا الزبيري مرارة، وصلك بكيفك كل ليلة تسميه، وابن شرار اخذ الخبر واختصاره، ما انته بخصم له ولا انته مشقيه، شيخ ولد شيخ عطيب مغاره، وعدات تستسلم عقب ما تناحيه، قبل المناصب لبس بشت الاماره، بشت تروغ شواك لو حيط طاريه، جده جهز ساس الظفر والسطاره، اللي قبال النجد تعرف مغازيه، ولا انت ديوث تدق الزباره، الاصل هافي والشرف ما ادانيه، وفجر السعيد تقدمك للصداره، مع موكب في حاضره كل ماضيه، اختك خسارة وانت ظنوة خسارة، ومن فعلها لا شفتنا الراس ترخيه، ما تكتب الا مسلسلات الدعاره، وانت تشجعها على ما تسويه، لو ما تربت في بيوت العهاره، ولا حصلت عند السرابيت توجيه، ما شفتها اكبر عاهره بالدشاره، ولا شفتها كل تلبب على بيه، تحرم على بيت السعيد الطهارة، وتحرم على لحية طلال المشاريه، ويلي تقول الدار وصل انهياره، عنك انت واشكالك عسى الله يغنيه، انتم خراب الدار وانتم دماره، وانتم بحور العار وانتم موانيه، شغلك صخي الكف والمستعارة، وهذا لهذا كل ليلة توديه، مالك حلي الا بحي التجارة، شكله يحالي لك وشكلك يحاليه، انجس من السلبه وفار الخبارة، ولا وجه اطهر من مساف المواطيه، والفعل لا تطريه قبل استشاره، حيث الفعل ما انتهى بكف تسميه، القصر الاحمر وش تبي من حماره، يومك تهيض في قصيدك وتطريه، امطير والعجمان شالوا وشعاره، ولا ان جدك ما مشى في حراويه، نص شهداهم طير بول نهاره، ربع الفراوي كلهم ذبحوا فيه، ولا انت شاوي ينجلى عن دياره، وعقب الطغى يبغى يصحح مساويه، واستدرج التاريخ يمه وداره، يبغى يعدل به لو الضيم واطيه، لكن حنا اللي نصدر قراره، ونوضح الموقف ونكشف خوافيه، وهذا ترى انذار اول وفيه غاره، ان كان ما تقطع راسك توطيه. الشاعر غازي الميمون.